الله تعالى. أهلا ومرحبا في فيديو اليوم. في فيديو اليوم سنتعلم كيفية القيام بعنوان فيديو سينمائي من أجل إضفاء الطابع الدرامي على أعمالك باستعمال دافينشي ريزولف. أولا نقوم باستيراد الفيديو الذي سنستخدمه في هذا المشروع، الموسيقى المرفقة. بعد ذلك ننشئ فيوجن كومبوزيشن عن طريق الضغط على الزر الأيمن للفأرة، ثم نختار نيو فيوجن كومبوزيشن. من هنا يمكننا تعديل فريم ريت، اختيار الاسم والمدة الزمنية إلى غير ذلك. أنا سأتركه كما هو. نضغط على كرييت، بعد ذلك ننقر عليه مرتين من أجل الانتقال إلى الفيوجن بيج. نضيف تكست عن طريق النقر على أيقونة تكست، ثم نقوم بسحب النود الخاصة بالتكست للشاشة التي على اليسار من أجل معاينة التغييرات التي نقوم بها. ننتقل إلى الانسبكتور، نقوم بكتابة تايتل. أنا على سبيل المثال سأكتب سينماتيك. أختار الفونت المناسب، يعتبر دي دوت فونت من بين الخطوط ذات الطابع السينمائي. نعدل التراكين من أجل وضع مساحة بين الحروف، ثم نعدل الحجم. بعد ذلك سنقوم بأنيميشن للتايتل، وذلك عن طريق استعمال الموديفايرز. بالضبط سنستخدم فولوور. نقوم إذا بعمل سيلكشن للعنوان، بعد ذلك نضغط على الزر الأيمن للماوس ونختار فولوور، ثم نضغط على الموديفاير. في السكشن الخاص بالتايمر نقوم بتغيير الأوردر لراندوم بات 1 باي 1، ثم نرفع من الديري إلى 2، ثم ننتقل إلى شيدين سيكشن. من هنا يمكننا التحكم بالسوفتنس، بوزيشن، روتيشن إلى غير ذلك. من أجل هذا المثال سنستخدم السوفتنس. نقوم بتعديل الإكس والواي عن طريق سحب سلايدر إلى اليمين حتى آخر قيمة في الفريم 0 وفي الفريم الأول، ثم ننتقل إلى الفريم 35 ونعيده إلى القيمة 0، مما سينشئ كي فريم عند الفريم 0 وأخرى عند الفريم 35، وسنحصل على هذه النتيجة. نقوم بربط تكست نود بالميديا أوت، ثم نعود إلى صفحة الإديت. نقوم بسحب مقطع الفيديو على الخط الزمني، ثم نسحب الفيوجن كومبوزيشن ونقص الجزء الذي لا نرغب في استعماله. في بداية المقطع نلاحظ أن هناك شكل ضبابي للعنوان، وهو أمر مزعج نريد التخلص منه. من أجل ذلك سنستعمل الأوباسيتي الخاصة بالفيوجن كومبوزيشن. في بداية المقطع ننشئ كي فريم، نحدد الأوباسيتي في القيمة 0، ثم ننتقل 5 إطارات إلى الأمام ونعيدها إلى 100. كما ترون في بداية المقطع تخلصنا من الشكل الضبابي، والعنوان لا يبدأ في الظهور إلا بعد الإطار الخامس، وهذه هي النتيجة. لا تنسنا بلايك واشتراك إذا استفدت من هذا الفيديو. دمتم بخير.